سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي المتواضعة توتا فلوج. مرحبا بكم حبوباتي وحبيباتي في فيديو جديد. الفيديو هذا البنات راح نخليكم تحوسوا في ليبيا شوية، راح تشوفوها، راح تديو فكرة عليها، parce que اي واحد عنده نظره على ليبيا زي. donc انا جيتكم هنا باه تشوفوا الدنيا وكلش. comme انا رايحة نفطر في الصباح، décidيت اني نروح نفطر. هاي قلت نفطر هكا فطور صحي وفطور بنين. دوك نحكي لكم. هنا البنات دار عمي يسكنوا اصلا في ال centre-ville. donc هنا وصلنا شغل قاعدين نروحوا شغل رايحين جهة البحر. كما تجي تشوفوا البنات راح نعطيلكم البحر تاعهم كيف ما جاي، وراح نعطيلكم وين سهرت انا. دوكا في الفيديو اللي مونورا هذا نعطيلكم وين سهرت وكلش. حبيت نقول لكم بلي pardon على البنات على التاخر هذا، parce que والله انا les vidéos كل صورت هك هك، الفيديو كلش راحوا لي البنات، كلش راح لي في التليفون تاعي، parce que تفورماتي لي التليفون تاعي البنات، وتانا ما قدرتش اني شغل نحل ال iCloud، يعني صعيب خلاص. حتى به عيطت لدارنا وكلش، حليت ال iCloud واحد اخر جديد وما فيه حتى شيء، حتى الفيسبوك، انستغرام، كلش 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 راح لي. عاود حل من اول جديد التليفون، وحتى النمروات تاع العباد وكل راحوا لي، يعني ما قدرتش شغل حتى نرجع كلش. كي روحت للجزائر باه رجعت، و quand même قعدت شوي هكا ما حطيتش، قلت خليني نمونتاجي بعقلي. بالنسبة للفطور بنات، انا commandيت jus تاع ال fraise، وهم commandاو jus تاع وحده تاع اللوز je pense، وحده تاع la mangue. نسيت البنات، والله نسيت. l'essentiel انا شافي على la mangue، بصح الاخرى نسيت. وهذه البنات الكرواسون تاعهم. شوفوا البنات، انا دقت في دزاير الكرواسون ودقت يعني partout، يعني دقتها الكرواسون، بس سامحوني تاع ليبيا تهبل، بنينه بنينه مش normal. شفتوا تقهمك، تشبعك تشبعك من داخل، فيها النوتيلا وفيها المكسرات وفيها العسل، جايك شغل طرية بنينه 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 تسخف. après رحنا درنا دوره البنات على هذا الشارع، نسيت اسمه، le 1er septembre normalement، 1 سبتمبر. هذا من بكري خلاه وقت الطليان. في الليل تشوفوه يهبل البنات، في الليل تو نعطيكم في الفيديو الاخر في الليل كيف ما يسهروا فيه، يحطوا فيه الحيوانات كما يقولوا الحصنة، تمشي بالحصان، عندك بالعربه، الدراري صغار يلعبوا، يبيعوا البوب كورن، يبيعوا الدنيا كل. هذا زي قديم. هاني نقدر نصور باه تبقى لي souvenir كما تشوفوا. l'essentiel بعديك après طلعنا الفوق خلاه وين les consulats، وين كما قلت لكم البنات وين السفارات وكلش. هنا هبطنا طريق الشط اللي هي طريق ال port، كما تشوفوا port من هنا، وهذه كاملة طريق الشط البنات، فيها les ports وكلش. شوفوا هنا البنات قريبه لل consulat تاع الترك، شوف تاع الترك، هذه القنصليه تاع الترك كاملة نظيفة. هنا البنات نظيفة تشعل هنا، parce que فيها الوزارات وفيها les consulats. كيما تشوفوا هنا قاعدة ندير بكم دوره خفيفة هكا باش تشوفوا الدنيا معايا، هلا تحوسوا معايا على هنا انا. البنات اذا عندكم اي استفسار ابعتولي، واذا حابين تعرفوا اي معلومة ابعتولي في les commentaires باه انا نفيدكم حسب تجربتي انا bien sûr، مشني حنعطيكم حاجة انا مشني ما نعرفهاش. comme انا الحوايج اللي نعرفهم راح نشاركهم معاكم. مادامكم وصلتوا للنقطة هذه من الفيديو، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يوصلكم كل جديد. روحي دركا abonnez la chaîne باه يوصلكم كل جديد البنات، parce que اني قلت لكم كما قلت لكم راح نكون ديما كاين جديد ان شاء الله باذن الله. هنا البنات كيف تجي تشوفوا الطريق كيف ما تهبل، نظيفة الدنيا تقريبا. هنا وين المطار، وشي هكا واحد ال rond-point فيه المطار normalement تحت. والبنات هذه كما تشوفوا طرابلس، ما علاباليش المدن الاخرى كيف ما، بس احنا قاعدين نعطيكم نظرة على طرابلس. بالنسبة لماكلتهم البنات بنينة. هذوم البنات اللي عدينا عليهم قبيلة ام les hôtels. في الليل تشوفوا كيف يشعلوا بالضوء، يهبلوا، يشعلوا هكا بالضواء وكلش، الدنيا واحدة اخرى خلاف في الليل. شتو الطرق هذوما اللي قاعدين نعتلكم فيهم في الليل حاجة واحدة اخرى خلاف. شوفوا البحر تاعهم جاي قد قد البنات مع الطريق، كما نقولوا مع الطريق شغل تبقى غير تمشي، ما كانش مثلا bâtiment ولا هكا. المهم الطريق كاملة تاع بحر، مش كيف عندنا احنا، احنا عندنا احنا مختلفة الدنيا. Parce que حنا عندنا الجبال، هما ما عندهمش جبال، هذيك تبقى غير ماشية الطريق لبحر. انا كي عود راح ليبيا حرت tellement ما كانش جبال، parce que حنا عندنا موالفين بالجبال. شوفوا هنا البنات، ويعني انا يعني على حظي الحمد لله اني كي وصلت لقيتهم وجدوا تاع ليالي الصيف هذه كل وجدوها في الليل، وجدوها في النهار باه يبدا ليالي الصيف. هذه déjà انا كي رحت لقيتهم عندهم 3 ايام ولا حاجة كيما هكا مني تفتحت، donc مش كل عام عندهم هذه، العام هذا ون عملوها. شوفوا في الليل عالم واحد اخر، تهبل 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 الدنيا. شوفوا هذوما كلهم في الصباح وقاعدين ينقضوا في الطريق وكلش، يعني الدنيا هاك تشعل شعيل. في الليل حاجة عالم اخر خلاص. نخليكم تستمتعوا مع الاجواء هذه في الصباح كما قلت لكم. كما قلت لكم هذوهم ناطحات السحاب اللي حكيت لكم عليهم البنات، يجيو شاعلين بالضوء كاملين. انا في الليل في الفيديو اللي جاي وقفت هنا وطليت شغل قاعدة نطل شغل نشم في الهواء هاك تاع البحر نضيف، ومن وراي هذوما ناطحات السحاب اللي هما les hôtels، هذوما كل فنادق هنا في ليبيا موجودين في طرابلس كما تشوفوا هنا. هادي ما عرفتش شو اسمها، بصح البلاصة اللي فيها هذا l'hôtel ما عم شو اسمها، بصح يقول لها طريق الشط، هذه كل طريق الشط بتكونوا تعرفوا برك البلاصة. المهم هنا البنات كملنا حوسنا درنا طريق الشط وكلش، درنا جهة les consulats وكلش. après رحنا شرينا من الكوشة، البنات عندهم الكوش تاعهم، الكوش تاعهم بنان خلا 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 خلا. الخبز تاعهم مليح. عندك les croissants كيما قلت لكم البنات، الكرواسون هذيك اللي بنوتيلا واحد هذيك كليتها في الفطور. وواحدة كي وصلنا ليبيا كان التليفون تاعي مقفول comme طفالي في تونس، كليتها بال pistache ب l'arôme تاع ال pistache، تهبل بنينه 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 سخف كبيرة خلا. البنات بالنسبة للخبز هذا، الخبز هذا يجي يعيطوا له خبز الخضرة، يجي صغير وفيه الخضرة. L'essentiel البنات هنا وصلنا لنهاية la vidéo هذا، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ودعموني، وراح نهبط لكم فيديو واحد اخر على ليبيا واحد اخر بالتفصيل في الليل.